السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين لا مفقودين. من اروع الجولات اللي نديروهم في marché ساحة شهداء، محال نلحقوا لهنا القواص وما نجوزوش عند اشهر طابله في ساحة الشهداء، طابله تاع ديكورات اللي كل موسم عودتكم نجيب لكم الجديد تاعها. هاد المرة تقلقتوا شوية وقلتوا لي ما جبتيلناش كيما مالفا الطابله تاع الديكورات. قلت لكم صبرا جميلا، راهو يجيب في السلعة، تاخرت شوية السلعة بصح راهو جاب لكم الجديد بحول الله. كيما كنتوا تشوفوا ديكورات مختلفة في هاد الطابله. قعدوا معايا حتى لاخر الفيديو باش نكتشفوا حاجة بحاجة، وكل حاجة نعطيكم السعر تاعها كما العادة. الفوانيس الثانية راهم حاضرين معنا بمناسبة الشهر الكريم. اللي حب يعرف الطابله وين راهو ولا اللي اول مرة يحضر معايا، رانا بالضبط في ساحة شهداء في الطلعة تاع مسجد كتشاوه المعروف. راهو معروف في الاخوات اللي اول مرة يجوا لساحه شهداء، سقسوا غير على مسجد كتشاوه يوروا لكم. هنا شوفوا في الطلعة تاع المسجد تدخلوا على القواس اللي جايين على اليسار، ولا تمشوا في الطريق وين حبست صبعيها وتما الطابله تاع الديكورات اللي نهضر عليها. شوفوا هنا وين كنت واقفة نوري لكم. تطلعوا الزنيقه الاولى تاع روتشار لالا، تافونسيو غير شوية، هذه هي الطابله المعروفة. ونروحوا مباشرة نوري لكم كامل التفاصيل بالاسعار ونقول لكم فرجه ممتعة، و surtout ما تنساوليش j'aime للفيديو. خويا بلال واش راك؟ ça va خويا؟ الحمد لله. هذا هو بلال المعروف مول طابله، اشهر طابله في ساحة شهداء تاع الديكورات، واللي كامل وصاوني على بالك هبلوني قالوا لي ما جبتيلناش هذا باش جابوا لنا السلعة. voilà ما حبيناش نصوروا لكم طابله ناقصه هكا حتى جاب. شوفوا واش كاين مبخرات bien sûr. هذه 150. شوفوا 150. سمحوا لي شوفوا هنا هذا المصباح السحر 180. هذا يشعل بال charbon، وكاين charbon ولا électricité. شوفوا الريحة ما شاء الله 180. كاين هذه. واش رايك في les prix زادوا شوية ولا راهم هما كيما تاع العام اللي فات؟ كلش حاجة زادت. قعدوا على l'importation كاع زاد طلع كاع زاد حاجة تاع كامل راهم يقول لك حاجة تاع l'importation. هذا كان 150 كامل راهي كنا نبيعها فيها 150 ولا 180. 180 شفتوا 130. voilà شوفوا يا حليل انتو يا حليل وحنا يا حليل. شوفوا هذه هنا شحال؟ هذه 230. 230 الف. كاين plusieurs modèles كيما هكا الصغيرة هذه. هذه كاين 230. 230. شوف هذه هي 200 200 الف. هذه هي 170. 170. كاين هذه ثاني 200 الف. هذه الموديل هذه وحده حتى الغدوه باش يكونوا هادو حتى الغدوه ان شاء الله باش يكونوا. تليفون دوك يجوز عندكم في l'écran. مازال كدير التوصيل بلال، مازال يدير التوصيل. شوفوا راهو جاب هادو تاع les articles تاع النحاس. تاع النحاس ديال 150 هذه هكا تتعلق، والصغيرة هذه 100. مبخرات ياك؟ مبخرات تاع النحاس. كاين لوريس هذه 130 عاود دخلت هذه. voilà هادو هما تاع العطور وكامل. هادو les fondants 10000 الواحد. 10000 راهم هنا les fondants عفوا راهم 10000 الواحد. شوف ريحتهم ما شاء الله. هذا شوينغوم ولا شنو هذا؟ linge propre. ها كاين مسك الليل، هاوليك مسك الليل ثاني كاين هدايا في ال rose وفي ال jaune. كاين هادو نجمو هادو الفلوس عليهم. هادوما فوانيس يشعلوا شمعة. فوانيس يشعلوا شابين هادوك تحطوهم على الطابله ما شاء الله. يجوا في هادي. شوفوا voilà دخلت هادي هكا يجوا. ها voilà شوف صافي. وعندك النجمة والفانوس. نعم. والهلال هاوليك هاو هنا. voilà شوفوا كيش يجوا. شحال هكا complet؟ هادي 40 وهادو 400. voilà عندها 80000. 80000 complet هكا. شوفوا هاو عاود دخل هذا. هذا البارح باش جبناه. هاو عاود دخل هذا كان ناقص. voilà شنو العام اللي فات ياخ دخل ومن بعد ولا خرج هذاك تاع الحطبه جاي simple هكا. هذا راه عاود دخل. هذا شحال؟ هذا 220. 220. voilà اللي يحب التوصيل قلنا numéro téléphone راهو يجوز هكا، اللي يحب يبعث له في ال numéro ولا في الانستغرام. في la page تاعو، تلقاوها لتحت في الوصف، ولا عنده فيسبوك. هادو هنا شحال؟ les bleus ديروا 80 كبير، وهذا 50000. هذا 50000. هادو ما هكا وشنو؟ وشنو هكا؟ الخاره. هادي تتشارجا ولا وشنو؟ Non، هادي تاع diffuseur. Diffuseur. و les extraits هادو. اه d'accord. Les extraits هادو داخل ها les parfums. Voilà، تعمرها ودير لها، قلت كي تتشارجا ولا لازم تبلاصيها؟ لازم في la prise. لازم في la la prise. Prise هادي كاينه صغيرة وكاينه كبيره، هادي 300. هادي هكا 300 اللي شفناها شاعله من Sans filtre هادي. Sans filtre. هادوك les vases جدد. اه، هادوك يديروا 170. شوفوا، شتوهم؟ هاهم لك 170 الف. كاين تاني هكاك تاع النحاس، بخاره. دير 250. 250 جاية بها بهذيك السنية اللي تحتها ياك؟ وحدها. لا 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 لا، هكا كيما السنيوه تاعها. السنيوه تاعها، voilà. عندنا هادوك ال roses تاع salle de bain. Non، هذاك. شنو تاع coiffeuse؟ هاوليك، شوفوا هنا نقرب لكم. شحال قلت لي؟ شحال فين pièces؟ 5 pièces. 5 pièces. شوف، والله يبارك، هادو ما تاع salle de bain، تاع coiffeuse، وانا نقول تاع la coiffeuse. راك جبت les articles هكا تاع النحاسه تاع الديكور. 170 هذه ال chandelle. هذه chandelle 170 هكا. وهذه وشنو تاع المرش؟ دير 200000. 200. نحاس. 200000. والميزان هذاك؟ 200000. 200000. اللي يحب النحاس هكا راهو عنده البقارج هكاك ثاني. هذاك يدير 600000 هذاك البقارج. شوف هكا 600000. Voilà. نحاس هذا تاع الطوب. تاع نحاس. Voilà، شوفوا شوفوا هكا ثاني تاع الشمع. عندكم هذا ال motif هكا تاع الورقة، وعندكم هذه هكا شحال؟ 80. 80 يمشوا هكا بالوحدة la pièce. هادو ما تاع الديكور، راهو جاب هذه بيضة شغل. شحال هكا ال pièce؟ البيضة هذا 20، هذه 35. 35 ولا نجاص 70000. هذه عندنا وشنو ثاني تاع الشمعة؟ شحال؟ دير 150000. 150. هذا موديل جديد دخل. هذا موديل جديد. هذا 130. 130. الموديل الاخر كاين هكا، هذا الكبير وفيه الصغير تاع الصغيرة تاعو ماهيش disponible. Voilà، شحال هكا؟ هذه 150. Voilà، وهذايا الموديل الجديد، هذا هو الموديل اللي دخل جديد، شابه الروبه تاعها. Voilà، شوفوا الديكور هذا. هذه 130. 130. عندهم boîte musicale هكا، شوفوا الله يبارك. شحال دارت؟ 250. سكريه. كاين هذه ثاني تاع العنبر. هذه يديروا فيها العنبر داخل. تاع العنبر. Voilà، ولا يلصقوا فيها هكا العواد، العواد تاع العنبر. تخرج منها يا D'accord. شحال دارت؟ دير 150 هذا. 150. واش عندي؟ شوفوا هكا 220. كاين ال noir هذا ثاني شباب هذا، شوفوا نشوفوا هنايا خير هكا. فيه les motifs. شوفوا اللي خلاصوا لنا صباح. شحال دار هذا؟ 220. 220 بزاف شابين، مخدومين هايلين. هادو دخلوا جدد هكا تاع ادعية et tout. Les jeux lumière تاع rideau. يجوا هكا. شحال هادوما؟ هادو 35. 35 même تاع salle de bain، cuisine كامل 35. هادي هكا كيف كيف؟ كيف كيف 35000. راهم اللي يحب هكا تاع jeu de lumière. شوفوا هنايا شحال منا؟ هذا 120. 120. هادوك عندك اللي يجوا فيهم زوج واللي تجي فيها ثلاثة. زوج كاين ثلاثة. Voilà، هكا تاع ثلاثة شحال؟ كاين هادية تاع هاوليك رمضان. رمضان على الله اسمه تاع شهر والاخر. يديروا شهر تاع رمضان. يعلقوا هذه شغل porte-clés ولا هي هذا les numéros تعلقهم. نعم. شوفوا هاي لك هادو يجوا معاها هكا وديري les numéros تاع الايام. ها يعني هذا 180. مصحف. هادو ما كامل اللي يديروهم cadeau عرايس ديها معاها. الصالات هذا 350. هذا complet طقم الصالات 350. فيه ال rose وفيه ال gris. فيه les couleurs فيها. Voilà، هذا موديل جديد. Rideau هذا 250. 250. شحال فيه؟ فيه 3 متر demi. 3 متر demi. هذايا تاع النجمة والهلال. فوانيس. كاين هذا 100000. 100000. شوف كاين argent وكاين doré. هكا تاني جدد تاع رمضان ان شاء الله. هاوليك 80. 80000. شوفوا هذا الديكور هنا. شحال قلت لي هذا؟ 200، 230. شوفوا وراو عنده هكا الفوانيس ها مليح. بلا شحال فانوس منا؟ هذا 350. 350. وهذا 230 بخاره وفانوس. 230 بخاره وفانوس. كاين هذا 180. هكا 180. هذه شوفوا تشعل الباي يحبطوه. شوفوا شحال دارت؟ 200، 350. كاين هذا 250. 250. هادو يجوا فيهم الشمع هذوك وهادو هادو اللي يشعلوا ب les piles. يجوا فيه ثاني كيما هادو دوك نوري لكم. شوف تقدروا ديروا هذه لداخل هكا. شوفوا هنا غير هذا والله ما كاين حاجة. شحال هكا؟ هادو 50000. 50. وهكا ما تاع حاجة معسله. شوفوا هذا وشنو وين يجي؟ رمضان. D'accord. شوفوا ها مليح 5000 الوحدة. هكا جاي شغل حطب يجيو في ال papier ولا الشباح. شوف هاو عنده كامل الانواع تاع العطوره. شوفوا هنا شوفوا هذا شحال شباب. هاوليك هكا يجوا فيهم الشمع لداخل. هذا كيجي به بالشمع تاعو. بلال شحال من اخويا هذا؟ ولا 250. 250. شوفوا تاع الشمع ياك هذا تاع الشمع ياك. تاع الشمع. شوف 250. هذا تاع المصحف. ها شحال قلت لي بلال تاع المصحف؟ 150. شوف هذا ثاني article جديد. شوفوا هذايا هنايا هذايا تاع اللي فيه النجوم هذوك يشعلوا. شحال 250. 250.